بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم خوتي في فيديو جديد. خوتي سمعوني مزيان، هذا الفيديو راه فيديو مهم جدا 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 جدا. كنعتذر الا كان الفيديو طويل ولكن يستاهل، وتنتوما غادي تقولوا لي هذا الشيء هذا ان شاء الله في التعاليق. المهم ما عليناش اخوتي، كما تنقول لكم اول خطوة قبل ما ندخلوا لهذا الموقع هذا غنحيدوه كاع. راه سمحوا لي، راه الناس كيقولوا لي راه ما كنعرفوش ندخلوا. كتكليكيو على هاد، كتجيو لهنا كتكتبوا جوجل بهاد الطريقة، كتجيو لهاد ثلاث نقاط كتبركوا عليها، كتبركوا على version pour ordinateur بحال هكا باش كيعطيني هاد ال thème ديال ال PC. من بعدها كتدخل ال série ديال 192، كاين قلب خلف الروتور ديالك غتلقى هاد ال série، غتلقى مختلف غير في صفر، في هاد الصفر هادي غتلقى واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا شي حاجة. المهم هكايا كتكتب، كدير entrée بهاد الطريقة، كيعطيك هاد الواجهة هادي. هادي هي الواجهة اللي بغينا. هنا كتكتب admin صافي بهاد الطريقة. رجعوا اخوتي هاد الدرس هذا درس ذهبي اقسم لكم يمينا. المهم كتجيو كتكليكو على paramètres اول حاجة، كتجيو لل paramètres ويفي، كتجي لهاد paramètres avancé. هنا اخوتي في كاين ال plan. دابا هنا في كاين ال plan، كاين عندنا هاد ال bande ديال الويفي، النطاق ديال الويفي. كتلقاه دائما جوج فاصلة هاد giga hertz الثانية بهاد الطريقة. يا ربي هاد ال bande ديال الويفي هذا النطاق ديال الويفي يعني الاشارة باش خدام. سمحوا لي اخوتي راه حيت يلاه فايق وبغيت نباشركم بهذا الفيديو هذا باش من الناس باش يخدموا بالويفي بعدا مرتاحين شوية. هنايا تيقول لك largeur du canal. هنايا خوتي راه غتلقاو غير 20، ولكن من الاحسن غادي تجيو غادي تردوه 20 40 باش يخدم على هاد الموجات هادو بجوج. هنايا كتجيو كتلقاو ما كتلقاوش المغرب، راه كتلقاو موناكو ولا شي دولة بحال هكايا غادي تردوها المغرب. وهنا فين عندنا دابا خوتي ال plan كامل في هاد ال fréquence canal. هنايا خوتي اول حاجة غادي نشرح لكم، علاش قلت لكم هذا الفيديو غيكون شوية طويل ولكن غادي نشرح لكم كلشي بالضبط. المهم ها نتوما عقلوا معايا، هاد ال chaîne 13 عقلوا عليها. في الاول فاش كتدخل هاد les chaînes هادو كتلقاه auto، يعني كيخدم عادي، يعني ما كتكونش عنده واحد الموجه خاصة بالروتور ديالك، يعني الروتور ديالك كيخدم بالموجة العادية، فهمتيني، اللي خدامين بها كاع الناس ديال المغرب. وهاد المعلومة اللي كنعطيك اقسم لك يمينا ما يعطيك شي واحد واقيلا في اي يوتيوبر ما يعطيكش هاد المعلومة هادي كما وما يشرحهاش لك بالطريقة اللي غنشرحها لك انا. كتلقاوه في الاول اخوتي auto، يعني تيخدم عشوائي. لاحظوا معايا واحد القضية، راه كديروا على 13، ها هو اخوتي. قبل المهم كتجيو ديروا على 13 ولا على اش بغيتو، المهم نوريكم على الفكرة باش تفهموني. من بعدها اخوتي غادي تجيو غادي تيليشارجيو هاد test vitesse، ها هي test vitesse، كتبركوا عليه بحال هكايا. هنايا دير français ولا English، انا كندير français. تسناو يدوز الاعلان اخوتي، غادي نوريكم واحد ال plan باش غتخدموا بالويفي طيارة وعلى حسابي ان شاء الله باذن الله الرحمن الرحيم، ولكن غير تتبعوا الخطوات اللي كنقول لكم. une fois غاتيليشارجيو التطبيق ديال ال test de vitesse internet، غادي تجيو غادي ديروا هاد vitesse test. سمحوا لنا اخوتي راه كيمرضونا بالاعلانات هادو، ولكن ما عندنا ما نديرو، حتى هما محقهم يربحوا في التطبيق ديالهم. المهم ما علينا، شحال سالينا. حنا غنديرو اخوتي في test de vitesse. لاحظوا معايا مزيان شنو غيوقع. شوف فين كيوصل، وصل حتى ل 0.5 ميجا بايت في الثانية. شوفوا ها انتم راه كتشوفوا كلشي، ها هو عطاني هنايا المعلومات كاملين. هاي اللي téléchargé عطاني 2 ميجا بايت في الثانية، و téléchargé الثانية اللي عطاني 265 كيلو بايت في الثانية. وتعطيك بعض المعلومات ايضا ديال ال adresse IP، ها هو 192. وهذا ال adresse IP يمكن لك تغيرو باش ما يمكنش باش ما يتخترقش الويفي ديالك، حتى تنجيو لهذا الموضوع ان شاء الله مع الوقت. وهنا كيعطيك adresse MAC. المهم حنا اللي بغينا نعرفوها اخوتي ال chaîne اللي خدام بها، نديرو historique بحال هكايا. لا ماشي historique، سمحوا لي اخوتي. ها انتم اخوتي لاحظوا معايا مزيان هنايا، شوفوا ال channel اللي داير، ها هي كيبان لكم هنايا. ها انت force de signal ناقص 69 dBm canal 13. شوفوا هنايا ال canal باش خدام، انا خدام بال canal 13. شوفوا السرعة اللي عطاتني، راك شفتوا كلشي بعينيكم. دابا غادي نجيو نديرو ال canal اللي كيعطينا الموقع النيت، الموقع بالضبط. الا جينا درنا الموقع اللي كيعطينا بالضبط، غنديرو auto بحال هكايا، ال canal اللي كيعطينا الموقع، غنديرو appliquer، نديرو هنايا تكليكي على oui. نتايا غادي تجي لهاد البلاصة هادي، غتبقى تقلب على ال canal اللي غيخدم لك انت l'appareil ديال الويفي ديالك مزيان. ولا لقيتي ال canal اللي غيخدم لك الروتور ديالك مزيان، غتبقى شادو ما تغيروش، وممكن تغيرو بحال هكا الا تقاد ال connexion ولا بدا الضغط، فهمتيني. ولكن هاد الطريقة على حسابي. هانتوما اخوتي شوفي راه غيرت هنايا، غادي ندير ارجنتين، اعطيني المغرب. سمحوا لي اخوتي التليفون كيتكوانسا شوية، خصني نعاود la page. راه طفى الويفي، بلاتي هو غادي يشعل. سمحونا اخوتي، هو باش يت enregistra ويدخل. ها هو. بعد ما خوتي كما قلت لكم غادي تجيو تيليشارجيو ال test vitesse test باش تعرفوا القوة اللي ديال ال canal فين غتوصل. كتجيو كذلك كتيليشارجيو هذا التطبيق هذا، ها هو خوتي، هاد Fing هو اللي غادي غنفهموا فيه ال plan مزيان. المهم نرجعوا لهاد ال Fing غنهضروا عليه دابا النيت. وعا لينا كما قلت لكم على الفيديو الا كان طويل، ولكن راه قلت لكم راه غادي ان شاء الله غادي تستافدوا. كترجع كتكتب admin حيت راك غيرتي ال canal. نرجعوا لل paramètres، نرجعوا لل paramètres wifi، نرجعوا لل paramètres avancés. ها انتم هنايا، ها انتم درت fréquence canal auto، يعني عشوائي. المهم غادي نجي دابا نشوفوا، نديرو test vitesse ونشوفوا واش كاين شي اختلاف. هنا لاحظوا اخوتي، نديرو test vitesse، شوف فين وصل فاش درت auto. وصل حتى ال téléchargement، وصل حتى ل 612 كيلو بايت في الثانية، وال téléchargement الثاني عطاني 555 كيلو بايت في الثانية. ها نتوما دابا هنايا فين غادي تعرفوا ال plan كيفاش داير. انا دابا جا الدور ديال ديك الموقع Fing، ديال ديك ال application ديال Fing. ها هي خوتي، عقلوا عليها مزيان، انا غنبرك عليها. ها هي، عقلوا على الشكل ديالها ودخلوا لل Play Store كتبوا Fing وتيليشارجيوها، حيت هذه ضروري اخوتي ومؤكده. ها اللي بغينا نشوفو اخوتي، خوتي شوفوا الفوق، في الفوق عطيك connecté A B 4. المهم الفوق ماشي مشكل. غنجيو لل canal، شوفوا ال canal اللي درت. فاش كدير auto كيعطيك ال canal 3 automatiquement، كيبدا يهرب لك من canal ل canal، فهمتيني. وشوفوا عطيك force de signal شحال، 79%. هاي راه كتبان لكم هنايا الفوق 79%. كما قلت لكم غتبقى تختار ال canal المناسبة اللي غتعطيك تقريبا 96%. هذيك اللي غتعطيك 96% هي اللي غت enregistrer يها، وتما خدم بال connexion مفتح، وما كاينش شي واحد يتصارع معك على الموجه اللي شاد نتايا. ونتمنى خوتي نكون توفقت في الشرح، راه كتجيني شي معلومة راه ما كنبخلش عليكم بها، راه خاصكم تستافدوا ضروري، حيت ماشي بنادم. شاري ويفي وعاد يبقى يتقردن معاه، فهمتيني. المهم هادشي اللي كاين اخوتي، هما شوفوا الفيديوهات كيفاش كيطلعوا فاش كتختار القناة المناسبه. هانتوما راه دغيا كيطلع. وقال لي واحد الصديق، قال لي بقات دير لنا الفيديوهات بالليل وهادي. اخي الا قدرتي توصل ال vitesse لهاد السرعة هادي راه تخدم بالليل وبالنهار مفتح بال connexion، راه ماشي ضروري يخصك تما عاد تخدم بالليل فاش تكون الضغط على الانترنت، بالعكس. ومازال اخوتي غادي نجيب لكم شي طرق ان شاء الله اللي غتخدموا مازال واحد الطريقة غادي نجيبها لكم ديال كيفاش تخلي واحد الجهاز هو اللي يكون قوي في الانترنت عن باقي الاجهزة الاخرين. ومازال ان شاء الله مواضيع ومازال بزاف ديال الحوايج. المهم كما قلت لكم اخوتي، كتجي لهاد ال fréquence canal فاش كدير auto هما كيوقع داك الشيء عشوائي. انا شخصيا اختاريت هاد 13 هادي، ها هي. دابا شوفوا شحال تعطينا في القوة ديال ال signal. تبعوا غير المعلومات اللي قلت لكم ان شاء الله، والله ما تعذبوا في الانترنت. حتى خلصتوا ديك 200 درهم في الشهر ولا 250 درهم في الشهر ما يبقاش فيكم الحال، ما تقولوش راه حنا تقولبنا في الويفي وقردناتنا شركه. شركة كتبيع روتور عادي مكلخ، كتجي نتايا كتقوم بالتعديل عليه بوضع بعض البيانات وبواحد الرموز وهذه كيولي الويفي طياره. ولا بغيتي نتايا ما تشري ليه l'antenne، حتى انت خاصك تطور من راسك، فهمتيني، تشري ليه l'antenne تحلق على الويفي ديالك باش تخدم مرتاح. صافي اخوتي، دابا درنا ال canal 13، باش نشوفوا شحال تعطينا في ال force ديال كما قلت لكم الجواد الفينغ هادي. غنديرو recherche d'appareil باش يعطيني من جديد. هاد الفينغ تيعطيك حتى ال appareil اللي مكونيكتيين معاك. هانتوما لاحظوا المهم ما عليناش، ها هما اللي مكونيكتين. نجيو نشوفو هنا دابا هي فوق ال signal، ها هي ال canal اخويا اللي اختار خوتي اللي اختاريت 13، ها هو ال fréquence force de signal هي 72. نتوما غتبقى تختاروا حتى تلقاو ال canal اللي غتخدم لكم مزيان، اللي عاد تشد لكم الويفي مفتح، وغادي تهناو من المشاكل ديال التقطع في اثناء الاطلاع على مواقع السوشيال ميديا. وهادشي اللي كان اخوتي، نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وتشاركوا في القناة ودعمونا وبارطاجيو مع خوتكم. راه الناس بزاف كيعانيو من الويفي. حب لاخيك ما تحب لنفسك، بارطاجي مع الناس. وهادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى نهاركم يدوز مبروك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.